مسجد السلطان أحمد. مسجد تبنى على يد المهندس المعماري محمد آغا تحت من أوامر السلطان أحمد الأول. هذا المسجد كيتسمى الجامع الأزرق نسبة للون اللي كيغلب على الزجاج والزخارف اللي كاينين في هذا المسجد. هذه المكتبة اللي كتشوفوا هنايا هي مكتبة فيها القرآن الكريم بلغات متعددة اللي حاطينها بشكل مجاني. في ذاك العهد قرر السلطان أحمد أن هذا المسجد غادي يكون ما بين أكبر وأعظم المساجد في السلطنة العثمانية. داكشي علاش داروا مقابل المضيق البوسفور ومن الجهة الثانية مقابل آيا صوفيا. بالطبع الوجهة ديالنا التالية كانت هي آيا صوفيا. هنا بالنسبه للدخله ديال المسجد بالنسبه للبنات الفولاغ ضروري. انا فاش مشيت في الاول ما كنتش عارفه، ما خلونيش ندخل. آيا صوفيا هي معلمه تاريخيه ما بين ابرز المعالم التاريخيه في العالم. هذه المعلمه تحولت بزاف ديال المرات من كنيسه الى مسجد ومن مسجد الى متحف ومن متحف الى مسجد مره ثانيه. كانت آيا صوفيا عباره عن كنيسه في عهد البيزنطيين واللي تحولت إلى مسجد في عهد السلطان محمد الثاني، وهنا بداو يزيدوا عليها اللمسات المعمارية الإسلامية. من بعد في عصر مصطفى كمال أتاتورك يعني الرئيس ديال تركيا منع أن يديروا فيها الشعائر الإسلامية ورجعها متحف. وفي الأخير آيا صوفيا الآن هي عبارة عن مسجد تم تحويلها إلى مسجد بعد طلب من العديد من المسلمين أن هذه المعلمة التاريخية ترجع مسجد. طبعا اي واحد يمشي لتركيا ضروري خصو يمشي يشوف الاكلات ديالها المتنوعه واللي كتجمع بزاف ديال الحضارات. لذلك كانت الجوله ديالنا من بعد آيا صوفيا هي اننا نمشيو نشوفوا بعض الاكلات ديال تركيا. هاي لا دوزيام جورني في اسطنبول. اليوم ان شاء الله غادي نمشيو للغران بازار لحقاش البارح ما لقينا حساد. نشوفوا ابخي شنو نديرو، الا سالينا بكري نشوفوا شنو نديرو باغ لا سويت، سينو الا ما قدناش الحال نرجعوا للوطيل ديريكتومون. اليوم الدنيا عامره، البارح الحد ما كان حد الحد ما كاين حد. اليوم فريمون كلشي عامر، زوينه هكا ملي كتكون الدعوه عامره. وصلنا شنو سميتو؟ بازار غون بازار para por l'aeroporto. مشينا باش
بون اون فا فواغ. دابا نهضر شويه على طو دو شونج. حنا ما جبناش الاورو دونك غادي نحاول. ها بارلون ارجون بارلون بيان الا الفلوس. غادي نشوفوا دابا الطو دو شونج لحقاش في الايروبور فاش خرجنا شحال الطو دو شونج كان عندنا 10 شحال ماشي بوغ المهم بوغ 212 اورو رجعت لنا 2000 ليره ترك. ودابا فاش سولنا لقينا بلي 2000 ليره كتعطي 199 يعني كاين واحد الفرق ديال شحال 13 اورو. كاين فرق 13 اورو بوغ ايكيفالون 200 اورو. واه بوغ ايكيفالون ديال 200 اورو. المهم نشوفوا دابا واش نفس الطو ولا غير من كنا، ولكن سي لي ميم بونك دونك جو بونس كو سي لا ميم شوز. لحقاش اصلا يمكن هذه هي لا بونك اللي خرجنا منها. المهم اون فا فواغ ما حناش عارفين. مي انا جو بونس بوغ موا من الاحسن بنادم يجيب معاه الفلوس سي ميو. مازال ما بديناش لو تور ديالنا. كنساينو نشوفوا كيفاش نصيفطوا الفلوس. لقينا بلي احسن طريقه باش نصيفطوا الفلوس هي مونيغرام. الا يعني كنتو جبتو معاكم الفلوس من المهم لو طو ديالهم طالع اون بليس دو سا. ما عرفتش كتسمعوني الصداع. لو طو ديالهم طالع اون بليس دو سا كيخلصوا عليك غير 3 شي حاجه، المهم 4 اورو ابري. دونك بور موا مونيغرام هي احسن حاجه. لي بونك هنا ما يمكنش كياخذوا عليك 30 اورو بور لا ترانزاكسيون. الا بغيتي بحال باغ اكزومبل 400 اورو تخرجها خصك تخلص 30 اورو، سي ترو شير. من الاحسن الواحد يجيب معاه الفلوس، سينو غلطوا ولا الفلوس كملوا ولا من الاحسن مونيغرام هي احسن سوليسيون. دابا اوني اون تران تيستي لابليكاسيون غادي نمشيو لاجونس دابا ونشوفوا شنو كاين. نتلاقاو فاش نشوفوا واش هذا الشيء غادي ينجح ولا ما ينجحش. يلا نتيستيو. بون اون فا تيستي توجور باش يوصلونا الفلوس. دابا كنعيطوا للسيرفيس كليون. She is just next to me. سيرفيس كليون باش يتلقاونا. Yeah, sure. يبقاو يسولوا باش يعرفوا دوك الفلوس فين غادي تصيفطوا وعلاش غادي تصيفطوا. Yes, of course. نيميرو دو باسبور. What do you mean by pausing the phone? C'est trop compliqué. 1 hour later. اخيرا غادي الحمد لله دارت الشغل. الحمد لله. قالوا لنا صيفطوا لهم غير الباسبور وداك الشيء باش يتاكدوا من الكونت ديال المونيغرام، لان سي لا بروميير فوا اللي نستعملوه. وصافي دابا صيفطوا لي باللي سالو. يس اخيرا راه الوحده. نقول لهم واخا يقول لكم راه صافون ديزير زيروه باش يدير داكشي دغيا. ايه وي سي صا. فاش هضرنا معاهم قال لنا سافا بخون ديزير. قلنا له ودي ما عندناش الوقت، وقال لي صافي غير صيفط الميل اون فا اكسبتي. وصافي غير اون فوا صيفط الميل دوزوا لي لا ترانزاكسيون ديريكتومون. دونك سي امبورطون باش تقولوا باش تانسيستيو عليه باش دغيا يطلقكم. سي امبورطون ديو معاكم راجلكم باش يقول هذا الهضره. ديو معاكم راجلكم. قال له ام ذا وايف. I'm the بدل ما يقول له ام ذا هازبند قال له ايوا سيدي زيد كمان. ايوا دوز لنا ذا هازبند هاك. دير تعال. l'architecture forte qui est là.